أهلا بكم. معركة عين الغزالة في طبرق سلسلة من العمليات الحربية حدثت في برقة في ليبيا خلال الحرب العالمية الثانية ما بين مايو ويونيو سنة 1942 ما بين قوات المحور والجيش الثامن البريطاني، وانتهت بانتصار المحور واستيلائهم على مدينة طبرق. بدأ كروفيل هجومه في الثانية بعد الظهر يوم 26 من مايو، وفي 9 من ليلة نفس اليوم تحركت قوات رومل إلى الجنوب حسب الخطة المتبعة، لكنها واجهت مقاومة عنيفة خصوصا في حامية بير حكيم التي تحميها القوات الفرنسية الحرة. جنودها فرنسيون وجزائريون ومغاربة ومن مستعمرات إفريقية أخرى. أما كروفيل فقد سقط أسيرا يوم 29 من مايو. كانت القوات البريطانية تقاتل في منطقة سمتها المرجل، وهي تقع ما بين الغزالة وبير حكيم، وسقطت عين الغزالة في يد القوات المحور في 1 من يونيو. بدأ كروفيل وهو أحد القادة الألمان في المعركة هجومه في الثانية بعد الظهر يوم 26 من مايو، وفي 9 من ليلة نفس اليوم تحركت قوات رومل إلى الجنوب حسب الخطة المتبعة، لكنها واجهت مقاومة عنيفة خصوصا في حامية بير حكيم التي تحميها القوات الفرنسية الحرة، جنود فرنسيون وجزائريون ومغاربة ومن مستعمرات إفريقية أخرى. أما كروفيل فقد سقط أسيرا يوم 29 من مايو. وكانت القوات البريطانية تقاتل في منطقة سمتها المرجل، وهي تقع ما بين الغزالة وبير حكيم، وسقطت عين الغزالة في يد القوات المحور في 1 من يونيو. في 2 من يونيو شنت القوات الإيطالية بدعم جوي ألماني هجوما عنيفا على بير حكيم، واستمرت مقاومة الحامية حتى ليلة 10 من يونيو، حيث انسحبت عبر خطوط قوات المحور. وفي اليوم التالي تم الاستيلاء على بير حكيم. ما بين 11 إلى 13 من يونيو اشتبكت الدبابات في معركة عنيفة نتج عنها تفوق قوات رومل، إذ خسر البريطانيون 120 دبابة في يوم 12 من يونيو فقط. في 16 من يونيو تلقى القائد البريطاني ريتشي إذن من قيادة كلود أوغنليك للقاهرة بالسماح بترك طبرق تواجه الحصار، وبدأت القوات البريطانية الانسحاب نحو الشرق. وفي يوم 17 من يونيو لم يكن أمام القائد البريطاني نوري قائد الفيلق الثلاثين خيارا سوى الانسحاب من كامبوت شرق طبرق. كان سقوط طبرق نصرا كبيرا لرومل، فهو حلمه الذي راوده منذ العام الماضي بالاستيلاء على طبرق، كما أن الوقود والذخيرة التي حصل عليها عوضته إلى درجة كبيرة عن النقص في الإمدادات، مما سمح له بالتقدم حتى قرية العلمين في مصر. لكن هذا الانتصار كان قصير الأمد، إذ انتقل زمام المبادرة لدى البريطانيين، ثم شنوا المعركة الحاسمة التي ساهمت في إلحاق الهزيمة بقوات المحور في شمال أفريقيا، وهي معركة العلمين الثانية. شكرا لمشاهدتكم.